مرحبا شباب، كيفكم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد. طبعا انا صار لي فترة قاطع على القناة كتير، صار لي فترة يعني سنة وسنتين وثلاثة يمكن قاطع على قناة اليوتيوب. بتعرفوا اخر فترة نزلوا تحديثات لليوتيوب ونزلوا كتير شغلات، وانا قطعت الصراحة، فت من مجال التداول، عملات الرقمية، خيارات الثنائية، ال binary option، يعني مضاربات ال frame الصغيرة يعني. فاشتغلت يعني كل وقتي عم اقضي بالتداول والشغل. فالصراحة لليوتيوب ما عم بفضل، لانه بده جهد وبده تعب وهي. وبتعرفوا انا محتواي يعني فلوجات، ردات فعل، مقالب كذا. ولكن شو اسمه، اخر فترة بتركيا، انا عايش في تركيا يعني مقيم في تركيا، واخر فترة الوضع صار صعب بتركيا انك تصور، يعني مثلا بتيجي تصور كذا يقولوا لك ليش عم تصور بدون اذن، فصار في لبكة وكذا، يعني تدقيق كثير وتدقيق على السوريين، خاصة انه نحن هون سوريين كذا. فما عاد اخذ احسن اخذ راحتي بالتصوير ككاميرا، فانه صار يقول لك انه ليش عم تصور نسوان، ليش عم تصور كذا، فصار كثير هي تدقيقات. فانا مشان هيك يعني بعدت الصراحة عن اليوتيوب لهذا الاسباب. ولكن ان شاء الله رح انزلكم هلا حاليا، صار لي تقريبا فترة ماني منزل شيء على القناة. حاليا رح انزلكم فيديوهات عن التداول، يعني مثلا اذا كان عندي vlog او طلعت لارنة بصور لكم، ما طلعت بنزلكم في يعني فلوجات اسمه ده تداول وما تداول. لانه قناتي انا متنوعة، ما لها مختصة بانه بشيء بس الفلوجات، لا قناتي مختصة بكثير شغلات، يعني متنوعة، ما شرط انه فلوجات. اللهم صل على سيدنا محمد. كمان راح يكون يعني رح انزل فيديوهات على التداول، مثلا انا دخلت صفقة، ليش دخلت صفقة، هون بشرح لكم اسباب الدخول. ما يعني حتكون فيديو مثل دقيقة دقيقتين 5 دقائق هيك اقل شيء. راح اشرح فيه شو الاسباب الدخول، شو الكذا، يعني اعلمكم شوي مجال التداول. وبعد ان شاء الله بس انزل على سوريا، انا عندي كاميرا تصوير وعندي معدات وعندي كل شيء، stand واستديو واضاءة وكل شيء. فان شاء الله بس انزل على سوريا راح طلع تصريح من الوزارة وصير اصور باماكن، مثلا انزل نزلت على حلب، يعني راح اصوركم حلب بهاي المنطقة، نزلت على الشام، رحت لهون، رحت على اللاذقية، رحت كذا، عشان نغطيكم كل هالراني وهالقصص هاي. فراح نزل يعني فلوجات وفيديوهات بسوريا بس، ولكن بدها وقت وبدها جهد مشان ما توقف القناة، مشان المشاهدات. راح بلش نزل فيديوهات هلا عن تداول، ومشان ما توقف القناة. ومن هون لانزل على سوريا ان شاء الله اذا حبيت تصور فلوجات او اي شيء بالمستقبل يكون كل شيء. يعني لا تؤاخذوني عم صور شوي بالتليفون، مشان هيك الكاميرا عم تروح هيك وهيك، انا كاميرتي ضاببها بس عم صور بكاميرا التليفون. فبشوفكم بغير فيديو، وقرار رح انزلكم بعد هذا الفيديو فيديو تداول. بشوفكم على خير والسلام عليكم.